Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة ديالكم العلم نور. القناة ديالنا كتهتم بكل ما هو علمي ثقافي. قبل ما نبداو كان ندعوكم باش انكم تابوناو في لاشين ديالنا ان شاء الله. غادي نشرحوا فيها لي كور ديال الاس 1 ان شاء الله كاملين، والاس 2 ان شاء الله، والاس 3 حتى هي، وان شاء الله في المستقبل اس 4 اس 5 اس 6. دونك اليوم ان شاء الله غادي نبداو في الكور ديال لا بيولوجي سيلولير. الكور ديال مدام بوتينه بالقاط. كان كنرسلوا لها تحيه من هنا. دونك نبداو على بركه الله في الانتروداكسيون باش ما نضيعوش الوقت بزاف. دونك لا بيولوجي سيلولير دي connaissances de la biologie. دونك نبداو في ليستوار ديال لا بيولوجي، كيفاش تكتشف بعدا شنو هي لا بيولوجي سيلولير. لا بيولوجي سيلولير هي واحد ليتود اللي كتدرس لنا لا سيلول، يعني كتدرس لنا لا سيلول فيزيائيا وكيميائيا، وكتعرفوا لا سيلول مناش كتكون، لي كومبوزون ديالها. وغادي نشوفوا هادشي بار ديتاي في لي ديابو جايين ان شاء الله. Donc, on a une petite histoire de la biologie cellulaire. Donc, en 1665, Robert Hooke découvre des cellules dans du liège en utilisant les premiers microscopes. يعني هاد روبرت هوك في 1665 اكتشف لنا لي سيلول دون دو لياج. لو لياج هو لحاء الشجر، اكتشفهم لنا في لياج اون اوتيليزون. وشكون اللي كنستخدم لنا لي بروميير ميكروسكوب، يعني دوك لي الميكروسكوب اللي كانوا في ديك الزمان، في ديك الوقيته. هذاك كان اول اكتشاف ديال لي سيلول. في 1677 انطوان فان لوينهوك connu pour ses améliorations du microscope observe le poivre. le poivre هو البزار، الحبات ديال البزار. Ce qui l'amène à la découverte accidentelle d'animalcules connus aujourd'hui sous le nom de protozoaires. يعني اكتشف بعد هاد انطوان كان معروف بلي زاميليوراسيون دو ميكروسكوب، يعني كان ديما كيدير واحد التطورات في الميكروسكوب، كيطوروا ديما. ومني كان كيطور هذا الميكروسكوب هذا، il a observé accidentellement sur le poivre. يعني شاف في واحد الحبه ديال البزار، ولقى اكسيدونتالمون، يعني اصلا ما كانش ناوي هو يشوف اون سيلول، ولكن ماشي ما كانش ناوي غيشوف هاد لانيماكول اللي هي دي بروتوزوير. ما كانش ناوي انهم غيشوف هاد لي بروتوزوير، وشافهم في لي بوافر اكسيدونتالمون. يعني ما كانش ناوي غيشوفهم وشافهم. يعني ما عرفتش كنوصلها لكم بالعربيه. المهم en 1838 Matthias Jacob Schledel et en 1839 Theodore Schwann zoologiste. هذا ماتياس بوتانيست، يعني هو يعني عالم في النباتات، وتيودور زولوجيست عالم في الحيوانات. découvre que les plantes et les animaux، يعني اكتشفوا بأن الحيوانات والنباتات sont tout fait de cellules، يعني كلهم مكونين من لي سيلول. هادو هما اول وحدين قدروا انهم يكتشفوا بان الحيوان وبان النبات كيتكون من مجموعه ديال لي سيلول. يعني لي بروتوزوير اللي هما لي بروميي لي بروميي سيلول اللي بانوا لنا على وجه الارض كانت اون سول سيلول. ولكن من بعد هذيك لي بروتوزوير تطورات وهادشي غتقراو في لا جيولوجي، غتقراو في ليستوار دو لا تير، غتعرفوا كيفاش لا سيلول حتى هي تطورات مع الزمن وولات بلوري سيلولير او ولات ميتازوير. ميتازوير سيتادير بلوري سيلولير، يعني فيها بزاف ديال لي سيلول، بحال الانسان، بحال الحيوان، بحال النبات.
concluant que la cellule est l'unité commune de structure et de développement. Ce qui fonda la théorie cellulaire اللي هي من هاد لا تيوري هادي من هاد النظريه جبنا النظريه ديال لا سيلول حيث هي لونيتي ستركتورال ديال اي حاجه يعني ان الانسان او النبات او الحيوان مكون من دي سيلول اللي هما مترابطين بيناتهم كيكونوا لنا هاد لي سيلول كيكون لنا ان تيسو يعني نسيج هاد النسيج هذا كيكون لنا واحد لورغان هاد لورغان كيكون لنا اورغانيزم و غادي نشوفوا باغ ديتاي هادشي هذا باش ما ندخلوش في التفاصيل من هنايا باش ما نضيعوش الوقت بزاف. Donc en 1858, Louis Pasteur réfute la génération spontanée, croyance selon laquelle des formes de vie peuvent apparaître spontanément. هذا اللي قال لك بأن la forme de vie جاو spontanément يعني جاو بوحدهم. En 1858, Rudolf يعني في نفس السنة Virchow affirme que les cellules naissent du résultat de la division cellulaire omnicellula à cellula. يعني هذا قال لهم بأن لي سيلول كيتولدوا لنا من دي سيلول واحد اخرين يعني كيتولدوا لنا عبر لا مولتيبليكاسيون يعني عبر التكاثر يعني لي سيلول كيتولدوا لنا افيرم كو لا سيلول ناس دو ريزولتا دو لا ديفيزيون يعني لا سيلول كتكون عندنا سيلول مثلا كتقسم كتعطينا جوج ديال لي سيلول يعني هذا افيرم يعني بحال قال لنا وي راه كاينه هاد القضيه راه بصح كاينه يعني بحال كونفيرما بان هادشي راه كاين. دونك هذا لونسيان ميكروسكوب في هاد الصوره هادي كما كتشوفوا لو ميكروسكوب utilisé par Rock. شكون هو دروك هذا هو اتوندي روك هو هذا الاولاني هذا en 1665 روك هو هذا الاول يعني هو اللي اكتشفهم في ليلياج يعني في لحاء الشجر. Les microscopes utilisés par Rock et coupe de liège qu'il avait observé يعني لا كوب دو لياج اللي شاف ديك النهار اللي شاف شحال هادي يعني ديك الطرف ديال ديك النسيج ديال الشجره يعني ديال لحاء الشجر اللي كان شاف. لي بروتوزوير شنو هي لا ديفينيسيون دي بروتوزوير؟ لي بروتوزوير راه هي اللي كتشوفوا في هاد التصويره هاد الكبيره هادي هذا راه سي ان بروتوزوير هادي. هاد البروتوزوير غادي نتعرفوا بانه كي اسيوري لي فونكسيون ديالو كامله غتقراوها في لا بيولوجي انيمال حيت بروتوزوير هو سي لو بروميير انيمال يعني بروتو سيتادير بروميير يعني هو الاول زوا يعني انيمال يعني لي بروميير انيمو اللي بانوا لنا في لو بروميير انيمال اللي بان لينا في التاريخ هو لو بروميير انيمال. هذا لو بروتوزوير هذا سي ان بروتيست يعني اورغانيزم اوكاريوت اونيسيلولير يعني اوكاريوت سيتادير عنده ان نوايو و اونيسيلولير اوكاريوت يعني عنده ان نوايو سوا اون سول نوايو سوا بزاف ديال لي نوايو كنسميوهم دي زوكاريوت حيت عندهم نوايو. بروكاريوت هما اللي ما عندهمش لي نوايو. دونك اورغانيزم اوكاريوت اونيسيلولير هما بروتيست كيتسموا لي بروتيست. اوكي هيتيروتروف يعني شنو الفرق ما بين اوتوتروف و هيتيروتروف؟ هيتيروتروف يعني كيتغداو بنفسهم يعني هما كيقلبوا على الماكله باش كياكلوها و اوتوتروف هي ذاتيه التغذيه يعني كتنتج الغذاء ديالها راسها بحال اللي غنشوفوا لي سيلول اللي فيهم لي بلاست اللي كيديروا لنا لا فوتوسينثيز غادي نشوفوها في لا بيولوجي فيجيتال يعني كيكونوا عندهم دي بلاست هاد لي بلاست فيهم لي تيلاكويد هاد لي بلاست هادو هما اللي كيديروا لنا لا فوتوسينثيز لا فيكساسيون دازوت لابسوربسيون دو CO2 اي كيخرجوا لنا الاو 2 هما اللي كينتجوا لنا الاو 2. دونك ما ندخلوش في لي ديتاي. هيتيروتروف كي انجير لور نوريتور بار فاغوسيتوز. شنو هي لا فاغوسيتوز؟ لا فاغوسيتوز هي وقيله على ما اظن بالعربيه هي البلعامه ما عرفتش بالضبط بالعربيه شنو سميتها. المهم لا فاغوسيتوز مثلا انا نعطيك هاد البروتوزوير هذا سي ان بروتوزوير ها هي النوايو ديالو كتلقى عنده هنايا لو سيتوفارانكس كيتسمى لو سيتوفارانكس تقراو في لا بيولوجي انيمال كيكون عنده بحال البلعوم بحال عنده الفم شتي هذا فم ديالو سيتوفارانكس
هذا السيتوفارانكس، هذا هذا لو فارانكس، وكتلقاه هنا كي انجيري لي زاليمون، يعني كيجيو كياكلهم من هنايا. هذه بالنسبه لهذا اللي عندنا هنايا في الصوره ديالو. كنظن ان هذا اللي في الصوره سي اون سيليي، يعني غيكون يعني غيكون في لومبرونشمون دي سيليي، ماشي لومبرونشمون مي غيكون جروب دي سيليي، حيت كاينين لي جروب دي زاميب اللي كيكونوا دايرين بحال هكاك. كيقدروا مثلا انك تكون واحد الحبه بحال هكا، مثلا هاد اليدين هادو كيجيو كيبقاو يديروا هكا هنا هكا، وهذه كدير هكا ياك، وهذه كتجي لهنايا، وهذه كتجي لهنايا، والتصويره اللي من وراها كي غتولي، يعني غتولي دايره يعني هكا، كتولي هذيك الحبه اللي غادا تاكل هنايا واحد شويه حتى كتولي هذيك الحبه لداخل هنايا، وكدير ليها كتطلق على دي ليزوزوم. وهذا الشيء دابا نقراو في لا بيولوجي سيلولار مزيان، وكديغرادي هذا الشيء هذا كيتسمى اورغانيزم ايتيروتروف، يعني هو كيدبر على الماكله ديالو كياكلها. اما اورغانيزم اوتوتروف، اوتو هاهي اوتو يعني ذاتي التغذيه، يعني كيقدر ما تعطيش انت الماكله، عطيه انت غير لا سبستونس مينيرال. هادشي غتشوفوه مزيان في لا بيولوجي كما قلنا فيجيتال، ما ندخلوش في لي ديتاي. خليونا في لا فاغوسيتوز، هي هذه كتسمى لا فاغوسيتوز. ولي زاميب باش كيديروا لنا هادوش كيتسماو لي بسودو لي بسودوبود، لي بسودوبود يعني بسودو بود، يعني بسودو سيتادير دي فو بيي، يعني يعني الدين ماشي فري، يعني الدين ماشي فري. هما كيتسموا دي بسودو بود حيت هذه اسماء اللاتينيه باش كنخدموا حنايا. يعني هادو دي بسودو بود، وهاد لي بسودو بود كيكونوا غير عند لي زاميب، حيت لي زاميب سي ان جروب ديال لي بروتوزوار. حيت لي بروتوزوار راه فيهم بزاف، فيهم لي سيليي، فيهم غتلقاو فيهم لي سيليي، واقيلا كاينين لي فلاجولي، كاينين لي زاميب، كاينين بزاف راه. حيت هادشي راه الدومين ديال لا ميكروبيولوجي فيه بزاف، ماشي مشكل. دونك ندوزو من هاد لابارتي هادي باش نقدر انني نحبس لكم الفيديو قريبا باش نكملوه من بعد. دونك ايتيروتروف كي انجير يعني كياكل كيسرط الماكله ديالو باغ فاغوسيتوز. الفاغوسيتوز هي العمليه اللي قلت لكم. وهذا سي ان اورغانيزم ايتيروتروف ماشي اوتوتروف. اوتوتروف كيكونوا عند لي سيلول فيجيتال، كيكونوا عند الخلايا النباتيه، حيت فيهم لي بلاست. لي بلاست دابا تعرفوا من بعد شنو هما. La cellule unique des protozoaires est plus complexe que la cellule animale. يعني تيبيك يعني هنايا لا سيلول اونيك دي بروتوزوار بلو كومبلكس. علاش كيقولنا هنايا لا سيلول ديال لي بروتوزوار بلو كومبلكس كو لا سيلول انيمال؟ علاش لا سيلول انيمال تيبيك كو لا سيلول انيمال تيبيك؟ انا على ما فهمت من هادشي هذا، لا سيلول انيمال تيبيك، لي سيلول انيمال تيبيك هما ملي كيكونوا تيبيك يعني يعني اللي معروفه عاديه، يعني كيكونوا بزاف مثلا هكا كيفورميونا ان تيسو. هاد لي سيلول هادو راه ما فيهم لا فم، مثلا لي سيلول حنا اللي كيكونونا حنايا ما فيهمش الفم، ما فيهمش هاد لو سيتوفارانكس ولا فارانكس و وهنايا فيهم كنسميوهم دي كنسميوهم دي، نسيت عليهم، كونتراكتيل. المهم واحد كيكون واحد لي بارتي هنايا كي ريبولسيو داك الماء اللي كيكون زايد عندنا هنا كيخرجوه لينا. هادو كيكونوا عايشين في البحر الاغلبيه. المهم هادو كيكونوا دي سيلول اللي هما عاديين، ولكن بروتوزوار كيكون عنده الفوم، عنده هنايا واحد لي فيزيكول ليزوزومال كيكون فيهم واحد لو ليكيد كي ديغرادي، كيكون عنده واحد البلاصه من كيخرج ديك الماكله اللي هي تكلات من هنايا كيخرجها، يعني كيدير لي فونكسيون ديال لورغانيزم. حنا دوك لي فونكسيون اللي كناكلو وكنعسو كنديروهم كيديروا هاد البروتوزوار بوحدو، يعني بلو كومبلكس، يعني معقد.
لا فورماسيون ديالو معقده على هادو اللي هنايا ديال لي سيلول انيمال او حتى لي سيلول فيجيتال تا هما نعتبروهم، حيت هذا معقد شويه. في لا فورماسيون ديالو هذاك اللي قلت لكم كتريبولسي هذا كيسميتها فيزيكول بولساتريس او لا فيزيكول كونتراكتيل. انا عرفت السميه ديالهم كيسموا دي فيزيكول كونتراكتيل او لا دي فيزيكول بولساتريس، وغنعرفوا هادشي من بعد. Toutes les fonctions nécessaires à la vie animale sont remplies par ces cellules uniques. يعني كاع داكشي اللي كيحتاج كديرهم هاد لا سيلول بوحدها. يعني كتاكل وهذيك الماكله اللي كتاكلها كدوز، واللي ما احتاجتش من ديك الماكله كتعاود تخرجو كيما حنا كنرميو الفضلات ديالنا، حتى ديك لا سيلول كترمي الفضلات ديالها. عندها اليدين باش كيتحرك، او لا لي سيل او لا لي فلاجيل، او لا مثلا باش كتحرك. حنا باش كنتحركوا بالرجلين، هذه كتحرك بواحد لي سيل كاينين هنايا، دي سيل كيتسموا رموش. وهادو لي سيل سو سون دي زيكسبونسيون سيتوبلازميك، وحنا غندخلوا في لا بيولوجي سيلولير مزيان وغنعرفوا شنو هما لي زيكسبونسيون سيتوبلازميك. هنايا عندنا السيتوسكوليت، المهم نعرفوا هادشي باغ ديتاي. هادو هما باش كيتحركوا بحال قلتي كتبقى ديرها بحال قلتي كتبقى لي سيل ديالها، يعني بحال قلتي سيلول هي هادي. دابا راه شاد التليفون بيدي، لا سيلول هي هادي وها لي سيل هما هادو خارجين، يعني كتبقى تحرك هكا بحال كتبقى تعوم بحال هكا كتحرك. هادو هما لي سيل. وكاين فلاجيل بحال لو سبرماتوزويد، بحال الحيوان المنوي كيبقى يضرب بداك الرجل ديالو بحال الحوته كيبقى يضرب، هذا كيتسمى فلاجيل. رومبلي دونك هذه قريناها. دونك هنا غنبداو في هاد لابارتي هادي لو كونسيبت سيلولير. واش نطول عليكم بزاف ولينا نزيد نقرا معكم هادي. Le concept cellulaire, énoncé en 1838 par Schwann et Schleiden. En termes généraux, la théorie cellulaire, la cellule est l'unité de vie de ce qui est vivant et cellulaire et contient des organites dans son intérieur. La théorie cellulaire, شنو هي la théorie cellulaire؟ La théorie نظرية الخلية. هي قالك اي حاجه حيه راها كتكون من دي سيلول. اي حاجه حيه، اي حاجه كتنفس، اي حاجه كتاكل راها كتكون من دي سيلول. مثلا لي فيجيتو، مثلا النباتات راه فيهم دي سيلول، يا حيين راه كيتنفسوا، راه كيتجيو لنا الاكسجين، كياكلوا لا ماتيير مينيرال كيردوها اورغانيك وكياكلوها. يعني هادو كيتسموا دي êtres vivants. Concept facilement accepté par les microscopistes, sauf ceux du système nerveux qui persistaient à penser que c'était un continuum, une continuité, une structure sans compartiments séparés. قال لك هاد النظريه هذه ديال لا سيلول كلشي وافق عليها، صوف لي كلشي وافق عليها كاع دوك لي ميكروسكوبيست، يعني كاع الناس اللي خدامين في مثلا في اللابو، اللي كيخدموا بزاف بلي ميكروسكوب وكيشوفوا لي سيلول، وافقوا على هذه النظريه هذه بان لي سيلول راهما سو دو سيستيم ميكروسكوب، سوف concept axional ceux du système nerveux qui présentent راهما des êtres vivants وراه هي كتعيش بوحدها. الا هاد لي اسمحوا لي ceux du système nerveux qui présentent ceux du système nerveux sauf ceux du système nerveux qui persistaient à penser que c'était en continuité, une structure sans compartiment. إلا هاد لو سيستيم نيرفو، هادوك لي ميكروسكوبيست اللي مسؤولين اللي كيقراو لنا لو سيستيم نيرفو ما تقبلوش هاد النظريه. قال لك بان لو سيستيم نيرفو عنده واحد لا كونتينيتي. علاش؟ حيت لي سيلول ديال لو سيستيم نيرفو كيفاش دايرين بحال هكا، كتلقاهم دايرين بحال هكا هادو كتكون دايره بحال هاك. انا هادو لي دونتريت كاينين هنا دي دونتريت، هنا واحد لاكسون كاين هنايا. المهم لا سيلول كتكون بحال هكا دايره، وهاد لا سيلول كتكون ملاصقه مع وحده اخرى بحالها عاوتاني هنايا، يعني داكشي ملاصق. يعني هادو ما وافقوهمش، قالوا لهم بانهم اون كونتينيتي، يعني لي سيلول ملاصقين بيناتهم، يعني ماشي اون ستركتور اللي هي سيباري ولا.
Ramon et Cajal, à partir de 1900, introduit et généralise la notion de neurones, cellules nerveuses, faisant du tissu nerveux un tissu comparable aux autres. يعني منين جا هاد رامون قال لهم بان هاد لي سيلول نيرفوز، هاد لي سيلول هادو اللي ديال الاعصاب، السيلول ديال الاعصاب اللي كيدوزو لنا السياله العصبيه، حتى هما راهم غير دي سيلول اللي هما بوحدهم، اللي هما بحال هكا او لا في دي فورم واحد اخرين اللي غنشوفوهم من بعد. قال لهم بان هاد لي سيلول حتى هما راهم لاصقين بيناتهم وكيكونوا لنا حتى هما نسيج، حيت هاد لي سيلول هادو كتلقى وحده عاوتاني لاصقه لها من هنا، وعندها عاوتاني هاد لاكسون، وعاد وحده هنايا وحده هنايا. قال لهم راه هما ملاصقين بيناتهم وحتى هما عندهم نسيج ديالهم. يعني حتى هما يمكننا نقارنوهم مع لي زوطخ تيسيو، مثلا بحال الكبده عندها لي سيلول ديالها بحال هكا، بحال لي ميسكل عنده لي سيلول ديالو بحال هكا حتى هو، لي ميسكل ستريي، لي ميسكل لا تقراو هادشي في ليستولوجي. يعني هذا قال لهم بان راه لي سيلول ديال لو سيستيم نيرفو تا هما بحال لي سيلول اخرين، يعني ماشي اون كونتينيتي، يعني ماشي ملاصقين، راه دي سيلول اللي هما ليبر، ماشي ليبر يعني كل سيلول بوحدها وملاصقين بيناتهم. علاش؟ pour des fonctions. Un organisme complexe est constitué de tissus possédant différentes fonctions, lui-même formant des organes spécialisés. يعني واحد لورغانيزم اللي هو واحد لورغانيزم اللي هو كومبلكس. مثلا ناخذوا الكبده واحد لورغانيزم اللي هو كومبلكس، فيه هنايا عندها واحد الخرطوم اللي كيدخل ليها الماء. اسمحوا لي، هنا غادي ناخذوا الكبده. مثلا الكبده كتخزن لنا مثلا لو غليكوز. هاد الكبده هذه اللي كتخزن لنا الجليكوز، راه كتخزن الجليكوز وكديغرادي داك الجليكوز، راها مفورميه من دي سيلول. هادوك لي سيلول سون كومبلكس. هادوك لي سيلول كل سيلول وحده فيهم كتفورمي لنا ان تيسو، لي سيلول بيناتهم كيفورميو ان تيسو. هاد لو تيسو ما بيناتو تيسو مع تيسو مع نسيج مع نسيج مع نسيج كيعطينا ان اورغان. يعني كاينه سيلول، لي سيلول بيناتهم كيعطيونا تيسو، تيسو مع تيسو كيعطينا ان اورغان. اوكي، وهذاك لورغان مع اورغان مع اورغان يعطينا اورغانيزم. يعني سيلول، تيسو، اورغان اللي هو الكبده مع الطحال مع القلب، اش غيعطيونا؟ لورغانيزم اللي هو الجسم ديال الانسان. اوكي، يعني من لونيتي الصغيره للونيتي الكبيره. كنتمنى انكم تفهموا، ما بغيتش نطول بزاف واسمحوا لي بزاف، حيت راه كنحاول نعطيكم ما في الامكان داكشي اللي عندي. La théorie cellulaire. La cellule est l'unité constitutive des organismes vivants et l'on est aussi l'unité fonctionnelle. يعني la cellule هي l'unité constitutive، يعني هي الحاجة اللي كتكون لنا الجسم ديال الإنسان كامل، هي l'unité constitutive. يعني اليونيتي اللي كتكون لنا الجسم ديال، يعني الجسم ديال الانسان، سواء الودنين سواء العين سواء الكبده الريه القلب اليدين الرجلين، كلهم مكونين دي سيلول. يعني لا باز ديال الجسم ديال الانسان هي سيلول، هي خليه، هي l'unité fonctionnelle. L'organisme dépend de l'activité des cellules isolées ou groupées en tissus pour assurer les différentes fonctions. قال لك هذا l'organisme هذا dépend de l'activité des cellules isolées او غروبي اون تيسو بور اسيغي. يعني الجسم ديالنا راه مكون من بزاف الانواع ديال لي سيلول. الكبده مكونه من واحد النوع ديال لي سيلول، لي سيلول هيباتيك واقع كيتسماو، لي سيلول كاردياك، لي سيلول دو مسكل ليس، سيلول مسكل لاش. كاين بزاف الانواع ديال لي سيلول ابيثيليال، غتقراو هادشي في ليستولوجي. يعني كاينين بزاف ديال الانواع ديال لي سيلول، كل وحده فيهم كدير واحد لا فونكسيون اللي هي معينه، كدير واحد الدور معين في الجسم ديال الانسان. مثلا الخلايا اللي جاو في هنايا في لابو، مثلا خلايا اللي جاونا هنا في يدينا هنايا، هاد الخلايا هادو شنو هي لا فونكسيون ديالهم؟ هما انهم ما يخليوش الميكروبات يدخلوا لنا الجسم، وانهم ما يخليوش الماء يدخل لنا الجسم، وانهم يحبسوا لنا الدم والميسكل ما يخرجش لنا على برا. اوكي، وعندها دي فونكسيون بزاف اللي حنا كنجهلوهم واللي ما كنعرفوهمش. Les activités biochimiques des cellules sont coordonnées et déterminées par certaines structures présentes à l'intérieur des cellules. Biochimiques des cellules sont coordonnées et déterminées par certaines structures présentes à l'intérieur. يعني هاد les activités biochimiques، مثلا نعطيكم المثال ديال la synthèse des protéines
biochimiques des cellules sont coordonnées et déterminées par certaines structures présentes à l'intérieur des cellules. مثلا les activités biochimiques مثلا افراز ديال الهرمون او مثلا افراز هرمون مثلا النمو او افراز هذاك الانزيم اللي كيخلينا حنايا كنعسو. هذاك الانزيم اللي كيخلينا حنا كيجينا النعاس منين كيجي؟ راه كاينه سيلول، وهذيك لا سيلول راه فيها واحد الحاجه لداخل اللي كتخليها انها تفرز لنا داك الهرمون باش انه يجينا حنا النعاس. وليني داك الهرمون منين جا؟ راه جاي من لي غيبوزوم مع لايرين ام. هذاك لايرين ام مع لو غيبوزوم كيديروا لا سانتيز بيناتهم، كيعطيونا واحد البروتيين اللي هو داك الهرمون. هذاك البروتيين كيطلع لنا الدماغ كيجيب لنا النعاس كيطفي لنا العينين كنعسوا. يعني لي زاكتيفيتي بيوشيميك شي حاجه بيولوجيه واش كيميائيه. يعني des cellules sont coordonnées et déterminées par certaines structures présentes à l'intérieur. أنا حاولت نشرح لكم الجملة بواحد الطريقة ديالي باش تفهموها وصافي. La multiplication des cellules permet le maintien des organismes et leur multiplication. La multiplication des cellules permet le maintien des organismes et leur multiplication. يعني la multiplication des cellules permet le maintien des organismes. يعني لو كان ما كانوش لي سيلول ديالنا حنا الخلايا ديالنا كيتكاثروا بيناتهم، ما كانش الانسان اصلا غيكبر من 10 كيلو تتولي فيه 80 كيلو. يعني ما يمكنش. يعني كيفاش كيوقع ان الانسان كيكون صغير فيه 6 كيلو شويه كتولي فيه 10 كيلو؟ راه ملتيبليكاسيون سيلولير هذيك، يعني تكاثر ديال الخلايا اللي كيخليه انه كيكبر وكيخلي لو مانتيان سيلولير اللي هو ماشي اسمها خلينا نقولوا ستابل، بانه ديما اون كرواسونس، يعني ديما كيتزاد لينا. هادي هادو هما الدور ديال سميتو، هذا هو المفهوم ديال هاد الجمله هادي. هنا عندنا لو تيسو نيرفوز كما قلت لكم، ها هو راه مترابط بيناتو كما كتشوفوا هنايا. دي دونتريت لي زاكسون، هادشي هذا غادي نشوفوه في ليستولوجي. دي سيلول نيرفوز نورون كما كتشوفوا مترابطين. داكشي علاش قال لهم داك العالم بان هادشي هذا راه مترابط وما يمكنش لنا اننا نعتبروهم دي سيلول اللي هما ايزولي، مي ان كيشكلوا لنا نسيج. تاجا الاخر وعاد قال لهم بان هذوك راه دي سيلول بحالهم بحال لي زوتر سيلول ديال الكبده وديال لابو ديال العينين وشحال من حاجه. دونك هنايا لونيتي الاولانيه هي اورغانيزم. اورغانيزم اللي هو زعما اورغانيزم شنو هو؟ مثلا اورغانيزم جسم الانسان، اورغان مثلا نعطيو المثال ديال الكبده او الرئه. تيسو هو داك النسيج اللي كيكون لنا ديك الكبده. شنو اللي كاين تحت من تيسو؟ كاينه سيلول، يعني لا سيلول اللي كتكون لنا ديك لا تيسو. يعني بحال غادي وكتزومي. هنا لو كور القلب ديال الانسان، تيسو كاردياك، هانتوما كتشوفوا لو تيسو كاردياك. هادوك راه دي سيلول هما طوال. هادو اللي كيبانوا لكم بالغوز، هادو راه دي سيلول اللي هما هكا دايرين. انا نسيت على لا فورماسيون ديالهم كيفاش دايره. كيكونوا مثلا بحال هكا، هادو دي سيلول اللي هما كاردياك كيكونوا عندنا في القلب، كيتسموا لي ميوكارد، هما لي سيلول كاردياك. هادشي غنشوفوه في ليستولوجي ان شاء الله. L'organisme, organes, tissus, cellules, se différencient pour former des tissus et des organes spécialisés. Donc, هذيك les cellules qui se différencient pour former un tissu et des organes spécialisés. يعني هذيك لا سيلول حيت عندنا حنا خليه، وليني واش الخليه ديال القلب واش هي الخليه ديال العين؟ راه ما يمكنش. واش هي الخليه ديال لابو ديال الجلده؟ لا. يعني هذيك لا سيلول سو ديفيرونسيي. يعني هذيك لا سيلول مثلا انا نعطيكم حيت هادشي غادي نشوفوه من بعد. كتكون عندنا سيلول وحده مثلا هادي غاديفيرونسي ياك، يوقع ليها مثلا بحال قلتي تطور فيها. يعني هاد لا سيلول نفسها تقدر تطور وتعطينا هادي، تقدر تطور وتعطينا لا سيلول ديال لو نورون، تقدر تطور وتعطينا لا سيلول ديال النورون. سمحوا لي على الرسم الكارثي. تقدر تطور وتعطينا هاد لا سيلول هادي ديال لا نورون، ديال النورون فينا كاينين لي دونتريت هنا لاكسون. تقدر تطور وتعطينا لا سيلول ديال العين او لا سيلول ايبيثيليال اللي كتكون في لابو الفوق. اوكي، يعني سو ديفيرونسي بور فورمي ديفيرونت تيسيو. يعني هادي غادي يوليو فيها بزاف هنايا وتعطينا تيسيو اللي هو لابو. هادي غتعطينا دير بزاف عاوتاني غتعطينا سيستيم نيرفو. هادي عاوتاني غادي تطور وغادي تلصق بزاف من هنايا غتعطينا
تيستو كاردياك، يعني النسيج ديال القلب. وهذاك النسيج ديال القلب راه هو بزاف ديال الانسجه ديال القلب غادي يعطيونا قلب. لا ماتريس اكسترا سيلولير بلس لي زورغانيت. شنو هي لا ماتريس اكسترا سيلولير؟ هي داكشي اللي كيكون داير بلا سيلول. مثلا سيلول حدا سيلول راه ما بين هاد لا سيلول وهاد لا سيلول الا جينا نكبروا هاد البلاصه هادي راه غتلقاها دايره هكا. راه كاينه واحد لا ماتريس هنا، كاين واحد لو ليكيد دايز بيناتهم هنايا، وكاينين دي كنسميوهم دي ديسموزوم. يعني كاين واحد الروابط اللي كيكونوا هنايا شادين ما بين لي سيلول بيناتهم. اوكي، كتكون شاده ما بين هادي وهادي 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 عاوتاني وهادي وهاد لا سيلول هنا وهادي. ولكن كاينه واحد لا ماتريس اكسترا سيلولير اللي هي هادي. موليكول بيولوجيك بروتيين ليبيد هادي يغشي دو فيفون. المهم غنحبسو حد هنايا باش ما نزيدوش نطولو اكثر من هكا. نخليو لي ديابو جاي هاد لي دو تيب دورغانيزم وغادي ندخلو فيهم ان شاء الله ونشوفو هادشي. المهم غادي نلوح لكم هاد الفيديو تشوفوه ان شاء الله. اللي ما فهم شي حاجه خليها لي في كومونتير وما تبخلوش عليا عافاكم بجيم. شوف شفتي الفيديو عجبك عطيه جيم، ما عجبكش خلي ديزلايك. جو نيم با، ما عجبكش جو نيم با، ما كاين حتى شي مشكل. المهم هو الدعم ديالكم ليا باش نقدر انني نكبر معكم. والله يسهل الامور وكنتمنى الله يعاونكم و الله يعاونكم.